يا استاذ يا استاذ استاذ يا دكتور يا باشا يا باشا قول النادي شويه بعيد كاميرا يا رونيل رونيل مش كده يا رونيل موبايل سيدي انزلوا بقى يا استاذ خش خش يا رونيل يا عم رونيل يا استاذ يا استاذ مش هينفع يا استاذ اللي انت بتعمليه ده يا باشا يا باشا يا